هو في تلك الفتره في احد كان معاه سامي المدافع، وكان معاه برضه في وسط الملعب عطيه، وكان هو برضه، وكان احد وقتها مع دوخه حارس المرمى في اول ظهور لهم الى بينيه اماميه عند امبنزا. اول حتماوي بينيه من اخر الدنيا، لكنها تسعد الحتماويه. الهدف الاول للطائي، يا سلام. جاي امبنزا يتقدم بالهدف الاول ببينيه رائعه من مسافه بعيده، اتحرك خلف دفاع الهلال. من حكم المباراه، بص الكره اللي اتلعبت، البينيه كانت روعه من حسين بن صالح، وهنا امبنزا يا ولد اللي ركنها على يمين عبد الله المعيوف. اول بعد هدف الطائي الهلال حتى في الضغط العكسي اختفى. امير سعيد لكن يخسرها لصالح ماريجا، لكن امن عليها كويس المره دي حسين بن صالح. يلعب البينيه حلوه لامير. هو الثاني بالتقدم المستحق للطائي. هو هدف جميل بالزاف يا امير، جميل بالزاف يا امير. سعيود يسعد الحتماويه بالهدف الثاني. 35 دقيقه والطائي يسجل الثاني في مرمى الهلال. سلاح رامون دياز هو من يهدي الطائي التقدم. دفاع الهلال بقول لكم مش ولا بد في ماتش النهارده. بص الكوره ملعوبه بينيه ازاي، وبص سعيود اللي يعني عشم المعيوف ان هو هيبصيها، ولكن في النهايه اسكنها على يساره بالهدف الثاني. تقدم مستحق للطائي. انسى الربع ساعه الاولى اللي الهلال كان ضاغط فيها عكسي ومستحوذ على الكوره، من بعديها الطائي بدا هو اللي يمسك الكوره، وبدا هو اللي يستغل هدايا مع الكوره. محمد البريك ينزل في وسط الملعب، البريك عند كاريو، يسلمها عند عبد الله عطيف اللي يلعب البينيه حلوه. ايجالو وصالح الشهري يسجل الاول. الهلال يعود باول اهداف المباراه. اوديون ايجالو، فيكتور صدها، ولكن صالح الشهري يسجلها. 1 الهلال 2 الطائي، لتشتعل المباراة من جديد. شوف هنا عبد الله عطيف الى فيتو اللي فوتها سريعة الى ايجالو اللي سدد، وفيكتور، ولكنها في المرمى. صالح الشهري يسجل الاول من نصيب الهلال في الدقيقة 57. الهلال يقلص الفارق، هو صالح الشهري ورا مختار علي تحديدا. ولو ما ركزوش مع ايجالو قد يدفع الثمن الطائي. وفيتو بالعرض لايجالو، وتاني التعادل للهلال. قلت لك لو ما ركزوش مع ايجالو هيدفعوا الثمن. هرب ايجالو وسدد الكرة، صدها فيكتور، ولكن ميشائيل. يعود الهلال في المباراة، ريمونتادا في المباراة يا رامون. غيرت قناعاتك، فعاد الهلال في شوط اللقاء الثاني. 2-2. قلت لك لو ما ركزوش مع ايجالو هيدفعوا الثمن. هرب ايجالو، صدها، ورجعت مرة ثانية من ميشائيل في الدقيقة 72. يعود الهلال بالتعادل 2-2. قلت لك قبليها لو ما ركزوش